الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله، لله تكبير، لله تكبير. ما شاء الله، الله يزيدك.